حبوا بعضكم فالفراق لا يعطي إنذار، واسألوا عن بعضكم فلا أحد يعلم متى سيكون آخر لقاء، وتحملوا بعضكم فإن كلمة يا ليت لن تعيد الذي رحل. تسامحوا وكونوا متحابين دائما، واغتنموا اللحظات الجميلة فإنها لن تعود. وتذكروا كلمة طيبة في الحياة خيرا من قبلة على جبين ميت. عبروا عن مشاعركم وصارحوا من تحبون، وسامحوا من تكرهون، فإنها دنيا وكلنا راحلون.